ستوب. نو. وصلنا لحاجة اهو جه. واو. يلا خليني كده افكر بين النبات ثابت في مكانه. بصوا تعالوا نسأل شاهد. شاهد. نعم. أنا بفكر ازاي النبات ثابت في مكانه بيتحرك. تعالوا يلا نشوف مع بعض ونعرف ازاي. بصي، هذا النبات بيتكون من اجزاء كتير. اول جزء الساق اللي هي الستام، وده اللي بيشيل عليه الورق الاخضر الورد الملون. وللستام ليه دور مهم ان بياخد الميه من الجذور بيطلعها للورد والورق الاخضر. ايه دي؟ دي اسمها البراعم او البرح. بتكون ورده لسه ما فتحتش. برضه شايف ازاي الوردة بس بتكون بيكون فيه هوا. تعالوا نشوف مع بعض الجذور في ورده تانية. استني ستوب. نو. وصلنا لحاجة اهو جه. واو. يلا هو ده الجذر اللي بياخد المية من الأرض ويوصلها للورد عن طريق الستام. كمان بيخلي النبات ثابت في الأرض. نزرعه. يلا نجيب المية. التربة اللي زرعنا فيها الوردة بتاعتنا تكفي هنا فيها كام طبقة؟ 3. صح. الطبقة الأولى إيه؟ ودي اللي بنكون فوق شايفينها، بيكون لونها بني غامق. التاني طبعا عامل ازاي؟ تاني طبقة اسمها لاير بي، ودي بتكون تحت طبقة إيه على طول، بيكون لونها أفتح شوية، بيكون فيها معادن كتير. والطبقة التالتة عاملة ازاي؟ الطبقة التالتة لاير سي، ودي اللي بتكون تحت خالص. أنا بيكون فيها ايه؟ بيكون فيها أخضر وصخور. أيوة صح يا هنا، لاير سي عندها أحجار وصخور. واو. بصوا دي منحطين كده. شايف فيها براعم. أيوة لسه ما فتحتش. لو استفدتوا من الفيديو اعملوا شير مع صحابكم.